هذا بدرهمين عند الماهر للتجارة، وهذا بدرهم. مستحضرات تجميلية بأسعار 3 دراهم. شوف هذيلا foundation وكريمات وشغلات واشياء خاصة بالنساء واشياء خاصة العناية بالبشرة ومستحضرات تجميل وتنظيف البشرة وهالاشياء باسعار وايد حلوة. يعني شوف هذيلا على 3 دراهم، هذيلا 3 دراهم، هذيلا على 3 دراهم. عندك هذيلا الحبة منهن على درهمين، هذيلا الحبة بدرهمين، هذا الحبة 3 دراهم. كريمات اللي هني والبودرة ب5 دراهم، هذا ب5 دراهم. داينا، عندك هذا داينا ب5 دراهم وربع. هالملطفات ب5 دراهم. عندك هذا ب10 دراهم، خذ ثلاثة واحد مجانا، يعني أربعة ب30 درهم. عندك هذا الشامبو وال conditioner على 11 درهم، 10 دراهم 99 فلس. هذيلا على 3 دراهم، هذا 3 دراهم، هذا ب3 دراهم. مزيل المناكير هذا 2 درهم، هذا بدرهمين. داينا هذا حق الشعر، كريم الشعر بالزيت الساخن، هذا ب6 دراهم. ما شاء الله ترى كبير هذا. شوف هذيلا الصوابين من هارموني، هذيلا بدرهم من هارموني، هذيلا بدرهم واحد. هذيلا شوف هالالوان المناكير، هذا اللي موجود هني اي حبة على درهمين. هني في موجود هذه الاشياء اللي هني اسعارها مختلفة، درهمين، ثلاثة، الى اخره.